اهلين غزالاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخيرين؟ امور صحيحه؟ كلشي هو هداك. المهم البنات، اليوم ندير معكم روتين ديال نهار الحد. المهم في وقت في الصباح كيف ما كتشوفوا جمعت فراشي وطويتو قديتو، وقلت مع فقت قلت ندير معكم فيديو، حيتاش كيف ما كتعرفوا اليوتيوب ملي كتغبري كيحيد لك المشاهده، ما كتبقاش تطلع يعني الاصدقاء اللي كانوا عندك. المهم هنايا جمعت داكشي اللي كان عندي البارح، كيف ما كتعرفوا راكم وليتو عارفيني بالليل كنحط حدايا داك التخربيق. صافي هنا كنت طالعه الفوق، صافي الفطور هو واجد. صافي هنايا تشهيت البيض، قلت غادي نفطر به. كما كتشوفوا البنات والولاد، ما تنساوش ليا البنات التعاليق كثروا كثروا، partage مع الاصدقاء، راه ما تخسروا حتى شي حاجه، تشجعوني باش انني نستمر معكم البنات. المهم درت المقله تسخن، جبت غير هذيك حيت درت غير وحده. شفتوا؟ وشكرا الناس اللي كيسولوا فيا وكيقولوا لي غبرتي وعلاش ما كتحطيش، وكيشجعوني انني باش نعاود نرجع معاكم. واستسمح على هاد الضجيج. هاد الفيديو نحطه لكم اليوم باذن الله، نبقى نحط لكم بشكل يومي. وكيف كنقول لكم سمحوا لي بزاف الناس اللي ما بقيتش كنمشي عندهم، راه غير ما عنديش ال connexion هي اللي كتخليني انني ما كنمشيش نتفرج، وان شاء الله غنردها لكم. صافي البنات، صافي درت انا شوية ديال الملحة. شفتوا معايا؟ ايوا كي دايرين مع هاد الجو، مرة البرد مرة الصهد مرة حرارة مرة، المهم جميع الفصول في نهار واحد. المهم هنايا تشهيت درت شوية ديال الزيتون خضر والزيتون كحل مقطع على ديك البيضة تنتكي عليها. هنايا البنات فقت مع شي 12 عاد فقت، ولكن ما نضتش ديك الساعة. كيف ما كتعرفوا اليوم الحد بنادم كيصبح ناعس ما كاين ما يدار. صافي ماما راه باقا ما جات، صراحة توحشتها، بغيتها غير امتى شتي. ايوا هادشي اللي كاين البنات. انا درت شوية ديال الزعتر، الزعتر هذا انا اللي طحناه قاداه على مزيناتو. صافي هنا جبت هاد الفرماجه تاعي زدتها على ديك البيضة. ايوا هذا ما كان. الفطور البنات اللي كيفيق الاولاني كيوجد الفطور، فهمتوا؟ بابا هو الاول كيفيق، هو اللي كيوجد لينا الفطور. ايوا صافي، وانا راه كنبقى ناعسه وقت ما فقت الصراحة. انا كنت البنات كنت شوية عيانه ومريضه، دابا راه عاد بديت عاوتاني كنحط لكم فيديوهات وداكشي، نرجعوا لحياتنا الجميلة. صافي انا درت البراد يسخن، انا درت ديك خيلوطه كنت كنوريها لكم شفتوا، وكان هذا هو فطوري المتواضع. واللهم أدمها نعمة وحفظها من الزوال. المهم البنات من بعد ما فطرت وداكشي درت هاد الدجاجة هادي، فورتها مع شوية ديال الخضرة، كانت ديتها لعمتي مسكينه غسلتها ليا وجابتها ليا. ايوا صافي هي هاديك. مع انا الصراحة ما كنغسلش الدجاج لانه كيعيفني. او ايوا صافي المهم جابتها ليا وغسلتها ليا صافي، ودرت هنا الخضرة كيف ما كتشوفوا فورتهم صافي، ودهنتها ملي تفورات خشيتها بفران دهنتها بشي الزبدة وجات بنينه على مزيانه. المهم البنات انا جمعت حوايجي غدا الحمام، شفتوا انت غير هاد الشكاره صافي فيها كلشي، حوايج وقشاوش وكلشي، ما عندي لا سطوله لا والو. يلا بسلامه عليكم، bye bye.